مرحبا بكم في القناه تاعي، قناه اليوتيوب. كما عودتكم اشاك فوا نجيب لكم دي ريسيت فاسيل ناجحين 100%. اليوم جبت لكم وصفه تاع لا جينواز، ونشكر خويا عمر هو اللي مدها لي، قلت نقسمها معكم وانا اول مره راح نجربها. الوغ ان شاء الله تبعوا الخطوات وتنجحوا فيها. واش عندنا المقادير؟ عندنا 6 حبات ولاد الدجاج، هاوليك يعني فقستهم ودرتهم في الاخر في لو بول. عندنا 200 غرام فارينه. واش درت؟ نحيت 20 غرام عودتها بالكاكاو ودرت غير 180، صافي 180 فارينه و20 غرام باش نديروها شوكو. ولا حبيتوها تكون فاني يعني بالذوق فانيليا نديرو 80 غرام تاع الفارينه سي بون. هنا عندنا 18 غرام تاع المستحسن مستحلب للحلويات، سي ان ايميلسيفيون بور لا باتيسري. هذا هو السر باش يخليها لنا تنجح لنا. عندنا 200 غرام تاع السكر، عندنا باكيت تاع ليفور شيميك اللي هو 10 غرامات، وعندنا لا فاني. هذه علاش ناجحه؟ راح نديرو كلش. تبعوا معايا الخطوات. ندير 6 حبات ولاد الدجاج، تبعوا معايا. نزيد 200 غرام تاع السكر، شوفوا نديرو كلش على خطره. نزيد هذاك ليميلسيفيون المستحلب للحلويات، هاوليك شوفوا يجي عامل كي الشحم، هاوليك او متوفر بكثره، تصيبوه في الاسواق والثمن تاعو يعني في متناول الجميع. نزيد راكم تشوفوا عندي الكاكاو وعندي نخلطهم كيف نخلط الكاكاو، قلت لكم اللي هي 20 غرام. ندير كامل الكميه بيان سور، ما تخلو منا حتى حاجه، كلش راهو بالغراماج محسوب. نزيد 180 غرام تاع الفارينه، قلت لكم كي تحبوا ديروها فاني ديروا 200، كي تحبوا شوكولا تنقصوا. راكم تشوفوا سهله مهله. نزيد لا فاني، غير فك على فاني هيك. وعندي باكيت على ليفور شيميك اللي هي 10 غرامات، نديرها كامل بيان سور. هذه هي الطريقه، كلش نديرو كلش على خطره. ندير لو فوي تاعي، هذيك بعد ما خليناها، انا ورينا لكم بعد ما خليناها دارت حوالي 5 حتى ل 6 دقائق. شوفوا الله يبارك كيفاش جاتنا، راكم تشوفوا على فورمي ان باك. واش ندير انا؟ جو في ليطالي، ما قلت لكمش المول تاعي القطر تاعو. القطر تاع المول تاعي 30 سنتيمتر، والارتفاع تاعو لا هوتور تكون حتى 8 سنتيمتر 8. راكم تشوفوا. وشوفوا الفوق راهو شاعل، قلنا 200 درجه. يعني يطيب هاد الاخر لو غاتو تاعنا يطيب 10 دقائق با بلوس، 10 دقائق محسوبه. فوالا شوفوا كيفاش جاتنا الله يبارك لا تيكستور، شوفوا ما شاء الله. هذا قلنا لك سين جينواز، ندير شويه هايلك نفرخها في المول تاعي. وعندكم كي ترو ديروها في الفوق بالك تحلوا الباب، ولا فتو حليتوها تحبط لكم. هذا هو السر باش تنجح لكم. جامي تحلوا لا بورت تاع لو فوق تاعكم، باسكو حين تستوبيو لا كويسون وتحبط لكم بيان سور. انا نكمل نحبط كامل هاد، شوفوا شحال جات شابه وخفيفه كوم الموس. يعني سهله، جربوها ديروها في لي زانيفرسير. وعند كاين طريقه واحده اخرى اللي يحب يدير بسكوي فاي. هنا الطريقه تختلف شويه. هنا نعوضوا نديروا الحليب باش quand on va étaler la préparation sur la feuille de papier cuisson تمشي لنا. alors كيفاش نديرو كاس حليب دافي. لو كان نديرو une feuille de c'est bon. راكم تشوفوا حيت كامل الكميه، وشوفوا جاتني كوم اون موس.
راكو تشوفي كيفاش جات الطريقه بزاف خفيفه وشابه. هاك دونك جو في ليطالي. شوفوا صدقوني جربوها. قلت لكم هذه بزاف الناس يتحوس على هاد حاجه غابيد، حاجه سريعه. هنا انا نديرها في الفوغ طيب قلت لكم 10 دقائق. بعد 10 دقائق نعاود نولي لكم باش تشوفوها كيفاش طابت لنا ونقدموها. طابت ابخي 10 مينوت. عليكم عاودنا ولينا لكم ابخي 10 حتى تقدر تروح لكم حتى ل 15 دقيقه، تو ديبون دي فور. راني جبدتها الله يبارك. شوفوا كيفاش طلعت، شوفوا الله يبارك ميم ال دون اون بريونس. شوفوا السي كيفاش مازال سخونه. شوفوا نطلعها باسكو درت لها شوفوا تخرج فاسيلمون. هايليك نحي لها لو بابي. تبعوا معايا نخو غير بشويه مازال تفور. شوفوا راهي تفور راهي سخونه راحت معايا. شوفوا تو ديبون دي فور. يكون فور فونتيلي راح حتى ل 10 مينوت با بليس. انا درتها دون ان فور الكتريك راح حتى ل 15 دقيقه. شوفوا هاي باك شحال طلعت. هذيك راهي ام ليبونج. واش ندير هنا؟ نديرها هكذا نعاود نرتب هذاك لو بلاطو. تبعوا معايا شوفوا راني ما نقص منها والو لا فيديو. شوفوا الله يبارك elle se détache facilement. نعاود نحطها سيغ لو غريل باش راكو تشوفوا ليبونج ما شاء الله. نقول له خويا عمر بارك الله فيك باسكو هايليك نقدر ميم نرفدها. شوفوا مازالت سخونه. شوفوا نقلبها على وجهها الاخر ها فاسيلمون. شوفوا شوفوا فاسيل كوم ليبونج. جربوها والله ما تندموا. ناجحه طيبتها قدامكم. شوفوا شوفوا كيفاش راهي هذه ديروا بها لي جينواز، ديروا بها واش حبيتوا. ونقول لكم جربوها ودخلوا في قناتي ابونيوني ودي جيم بيان سور. وان شاء الله باش هكذا تزيدوا تصيبوا يعني تشوفوا غير الحاجات الملاح. نعطيكم وصفات ساهلين ماهلين واقتصاديين. ونقول لكم السلام عليكم الى الملتقى ان شاء الله.